شو تسوي؟ تبغى شغل انت تبغى شغل؟ هذا بيت اليوم شغل انا بعد في هذا هاكو بعد شغل. هذا الصبح موجود سيكوريتي جارد في موجود سيكوريتي جارد على طول موجود. أنا فاصل دور في كل شيء. شوف نفر في يشتغل لا ما يشتغل. هذا في قطوة كل مرة في الشغل. واحد مرة يجي نزل مرة يجي مني دور فيه واجد. ما شاء الله بيت حلو بيت واجد زين. قطوة بعد واجد قطوة بعد واجد بيت في موجود الحمد لله. أكل نوم كل شيء في موجود. بس أنا حكو في اشتغل هني الصبح بعد هو سوا أنا بعد يجي شوف تبقى كيف شغل. قال تعال حكو أنت بيت شو ليش شو في فايدة تعال أنا سوا بعد يجي الحمد لله. أنا بدأ 1 شهر خلاص. اليوم 1 شهر أنا يجي سافر أول سافر بلاد. الحين يجي دبي. الحين 1 شهر كامل اليوم. والله واجد فكر الحين تبغى فكر سير بلاد. برا في حديقة في ما شاء الله واجد زين. بقر في موجود. هنا في غنم في موجود. دياي في موجود. والله কত কি করতেছস? শু কালাম করতেছে কাম তো কি এর ভিডিও করে না লেশ সুগল মাত্র বস সুগল খালে বলে আউয়াল তো ভিডিও আউয়াল ভিডিও ফিজেন ভিডিও বাদ দিব তো ভিডিও আকাল কুছ আতে ما في مشكلة شو ها ليش ظلم ليش আমার জ্বালান আছে না অবশ্যই ليش কাম তুমি ভিডিও করলে জ্বালান থাকতো না ليش لا ما في زلال انت ما في زلال شو تبغى شغل على طول لا على طول شوية ريست المال لا تنسى لا 10 دقيقة شغل 5 دقيقة يزليش لا 1 ساعة شغل 10 دقيقة يزليش بعد في زين يلا مثلا